روغوف. روغوف، لا، روغوف ما عنديش مشكل معه. لا، الروسي هذاك. ها. روسي. هو كان مدرب. كانوا هما في ثلاثه. ها. كانوا في ثلاثه، كان روغوف، كان سعدان اللي هو مريض، نطلبوا له الشفاء، ومحمد معوش كان هو مريض، ربي يشفيه كانت. هو مسك المنتخب ثلاث تصفيات، صح؟ آه، روغوف. تصفيات كاس 82. 82 هو اللي كان فيها، هو اللي. ليش ما يلعبك؟ لا لا، انا كنت كي بدات تصفيات تاع الكاس العالم جبت، لان كانوا محل المشاكل، ما حبيتش نقعد في الفريق. ومن بعد ذلك عاودوا كي تاهلت الجزائر لكاس العالم اسبانيا، عاود زقالي روغوف ورحنا درنا كاع التدريبات كيف كيف. الاخر تدريب اللي معاه شهر او شهر ونص قبل المونديال في اسبانيا، رحنا لاسبانيا بالذات، لنفس المكان رحنا نشوفوا وين. لا لا، عن التصفيات انا اكلمك. حتى هو قال مباراة نيجيريا انت ما لعبت، حتى سالوه ليش ما لعبت علي بن الشيخ، قال لاعب ثقيل. اه، نيجيريا مقبل. عارف كان تاع قال 2-1. قال عنك لاعب ثقيل. لعب. قال عنك لاعب ثقيل، يعني على لهجتك انت خزانه، يعني خزانه. لا لا. هو شوف، قالها، ما انا. لا لا، شوف. قال لاعب فردي، اتذكر. فردي. والله والله العظيم، شوف، الانسان اللي قالها كان قالها غير كيما هذه، ما عندهاش، عندها واحد 3 شهور او 4 شهور قال هذا الكلام. قالوا له علي علاش ما لعبش بن شيخ في المونديال، قال لهم ما يدربش كثير، هذه وحده، وفي الفريق تاعو ما كانش كان يدرب، تسمى انا ما ندرب ما والو، نجي نلعب هكذاك ما كان. وهو عمره ما كان ما دربني، ما حضر معايا ما والو، كيفاش يعرف بلي ندرب او ما ندربش؟ هذه وحده. ثانيا، لعاب اللي ما يدربش هل ينجم؟ ام هنا لاعبين. هل ينجم يشد من جهة القوة يلعب في الفريق تاع مولوديه الجزائر؟ لان كنا نلعبوا على الكاس، على الدوري، وعلى ال Champions League africaine اللي ديناهم في ثلاثة في سنة واحده، ونلعب في فريق الوطني تاع العسكر، كنت نجوز في العسكر، وفريق الوطني الف. كيفاه نشد انا؟ انا extraterrestre ولا كيفاه نشد؟ وعمره ما دربني، ولكن كي دار هاد المقال هذا لا لا، انت ما حبيتش نجاوبه. انت انا في انضميت معه السن في تاعو. انضميت معه في التصفيات فترة معينه. آه. ايه، كنت معاه انت فترة معينه، يعني مش فترة طويلة. مع روغوف ولا مع هاد روغوف هذا، لا، روغوف فترة روغوف. معينه. روغوف خدمت معه، خدمت معه مده سنوات، ومن بعد روغوف. وللاسف استبعدك مباراة نيجيريا. لا، مباراة لا. التاهل. كنت نلعب مع روغوف، كنت نلعب معه. لا، ما لعب في نيجيريا. نعم، ما لعبتش في قسنطينه هنا، ماشي في نيجيريا. إيه. تكلم على نيجيريا، النهائي في نيجيريا في ليغوس، ما رحتش لتماتيك، ما رحتش. بس صح. تعرف ايش قال عنك؟ قال عنك لاعب فردي. لعب. قال لاعب فردي، ما تلعب للمجموعه. شكون اللي قال هكذا؟ هو ريغورف، شو اسمه هذا؟ روغوف مات، ما قالش. وقبل ما يموت، قبل ما يموت. انا ما كلمته، انا سويت search، بحث كامل، فهو من التصريحات اللي قالها ان علي بن الشيخ عليلو لاعب فردي، بس لاعب ممتاز، بس فردي يعني. فني. فردي فردي يعني. فردي، لاعب تلعب individuel، لحالك، ما تلعب واحد. مع ال groupe، يعني مجموعه. ايه، واش عليه يقول في اللاعب فردي؟ ميسي كي يحكم الكره يلعب فردي او يلعب مع المجموعه؟ تقريبا فردي، يحكم، يراوغ كاع الناس ويروح يسجل هكذا. المهم، هل اللاعب ينجم يجيب زايد وينفع الفريق ام لا؟ كل لاعب عنده. نحكي لك واحد القصه. انا مدرب هذا اللي كان هو ما bon كان مدرب فريق الوطني، كنا رايحين نلعبوا مع l'Ouganda je crois ولا سويسرا ولا ما شفيت. درنا اجتماع قبل الماتش ب4 سوايع، وهو كان عنده كاريزما يخوف شويه. قالنا اليوم المقابلة contrôle passe، contrôle passe. وحنا ماشي لعب تاعنا هذا contrôle passe. ملعب 5 juillet لهنا 70,000. Contrôle, passe, contrôle. صح واش على انا قلت او يتكلم او يمعني عليا ممكن. دخلنا نلعبوا contrôle, passe, contrôle, passe, 15 دقيقة يصفر الشعب، 20 دقيقة يصفر، ومن بعد تقول له يصفر، هذا ماشي لعبنا. من بعد قلت انايا ندير واش نلعب اللعب ديالي، ومن بعد يدير واش يحب. كي حكمت الكره من 35 و 40 متر وراوغت المجموعة اللي قال لك يلعب فردي وسجلت الهدف، الملعب ناض. في la mi-temps كيصفر الجزء الاول، جاي يجري لي قال لي عملتها. قلت له لا، حبيت نخرج نخرج. قالت لي دوك تخرج انت. قال لي باش الشعب يدور عليا، باش الناس تدور عليا. هاو اللعب الفردي. يعني انت كنت تستغل محبة الجمهور عشان تضغط على المدرب معناته؟ لا، ما نضغطش على المدرب، لا لا لا، لا حاجه. نلعب لعبي، كل واحد يلعب لعبه. ما هذه تاع هذا يلعب فردي، هذا ما كل واحد عنده. كان عندنا مدرب في الجزائر، احسن مدرب في تاريخ الجزائر. من هو؟ كاباتو، عمي اسماعيل كاباتو، ده انسان كبير توفى. هذايا مستوى عالي، مستوى عالي في ممكن نحكي لك عليه من بعد ولا. هذا عمي اسماعيل كاباتو، ما نعرف ولا تسمع به ولا تدخل في جوجل تصيبه. نبحث. هذا عمي اسماعيل خبطو، هاد المدربين اللي يقولوا لي، اللي راهم يقولوا تلعب وحدك، كما يقولوا، كاش يقولوا بالعربي، كاش قلت لي اللي يلعب مهاري، لاعب فردي. فردي. يبقى هذا عمي اسماعيل هذا، الله يرحمه ويجعله في الجنه. امين، الله يرحمه. هذا هو اللي بدا يلعب، طلع فيا وانا صغير 16 سنة ونص، يلعب فيا مع الاكابر، 17 سنة وبديت نلعب معاه. اعطاني تعليمات، قال لي من 35 متر للتحت ما تمدش الكره، روح وحدك. وانا نحشم، المقابلة الاولى مع الكبار، ثانيه، ثالثه، الرابعه، قال لي ما تزيدش، ما ديرش واش نقول لك، ما تزيدش تلعب مع الكبار، تحبط تلعب مع اللي قدك. بعد قلت يا واش عليه نديرها، قلت انا ندير واش يقول لي وخلاص. حكمتك كي راوغت كاع المدافعين وسجلت، جا ليا في النهاية قال لي اروح انا، قال لي فهمت علاش قلت لك دير هكذا؟ قلت لي دير دير، احنا نحشموا نهضروا معاه. قال لي لا، خاطرش القوة تاعك راهي لتم. قال لي القوة تاعك كي تحبط بالكرة وتراوغ وتروح. قال لي واحد اخر يمد la balle، واحد اخر، كل واحد وين عطاه ربي هذه الموهبه. من تما وليت نلعب هكذا. ولكن هذا الانسان اللي قال، انا ما حبيتش نجاوبه. هو لاعب قديم وفي عمره قريب 90 سنه، ما حبيتش نجاوبه لا في التلفاز، احترام من السن ديالو والتاريخ تاعو، ما حبيتش نجاوبه. من بعد تلاقينا في واحد المولمه، جا سلم عليا، قال لي ما ماشي هذا واش حبيت نقول. قلت له واش عليه، خلاص خلينا. قلت وانا يا اخي ما جاوبتكش، خلاص.